حباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ الصحه توحشكم بزاف بزاف. اليوم بغيت نصيب فرولات تاع تفاح، بغيت نشاركها معكم وقلت علاش ما نديرهاش نوريها لصحاباتي. ودابا خليكم معايا. كيلو نص كيلو تاع الفورص، يعني نص كيلو تاع الفورص، 200 غرام تاع الزبده، يعني بيضه، تنديروا بيضه وتنديروا وحده تنحيدوا لها الصفر، هيا يعني 120 غرام تاع السكر، حامضه تنحكوها، يعني حامضه تنحكوها لما تجي واحد الريحه زوينه. متمنات تنشدو تنخلطو مزيان. نص باكيه الخميره، ماشي وحده، نص باكيه، نص باكيه تاع الخميره صافي. يعني خاص نجمعوا العجينه، نجمعها مزيان، خاصها تجمع حتى تجمعي بالزبده، الزبده والبيض، يعني نجمعوها مزيان مزيان مزيان، ما تخليوهاش نجمعوها. البنات هي في الجميع تجي شويه قاصحه، يعني ما تجيش. كاين اللي ما عندوش مع الحلاوه البنات، المهم انا بعدا كي ما عنديش مع فرول حلوه، زيت عليا تكون بين وبين، انا حيت ما عنديش مع الحلاوه بزاف. وكاين الناس اللي عندهم مع الحلاوه. هي واعره في الجميع البنات، هي واعره في الجميع. باش نجمعها ماشي ساهل. ثم شويه بشويه. الفران تديروا 180 حراره، تبقاو غير بشويه بشويه تتجمع، حيت ما فيهاش البيض كتير، ولا يعني فيها غير تقريبا 1.5 تتبقى شويه. شوفوا هي بدات تتجمع، هي تتبغي الخاطر البنات باش تجمعوها، تتبغي الخاطر. هيا قريبه البنات نجمعها، تبقى بشويه بشويه. شوفوا يعني تتعجبني البنات فرولات تاع تفاح، تتعجبني بزاف. واحد بعض المرات تكون مقطرعه، بعض المرات تيكون عندك صحاباتك ولا شي حاجه، يعني ساهله ماشي شي حاجه واعره، تقدر ديريها. بس هي في ساعه ما تشدش الوقت البنات، يعني في ساحه معجونه عيب الزبده والبيض، يعني في ساعه الطيب، ماشي نقولوا اللي غتشد لك الوقت ولا
ما تبقاش البنات انا جمعتها تتقسموا على جوج. انا زيد نخليها قصريه هكا باش نجمع، ما نخلي حتى حاجه البنات. كما تنقولوا بحار السلوفان. انا بالبحار تندير في الثلاجه شويه، ماشي 10 دقائق هكاك، شي 10 دقائق تندير في الثلاجه. نديرها يعني 10 دقائق على حسب الثلاجه. المهم نديرها شي ربع ساعه البنات. ها هي درتها ربع ساعه. واخيرا البنات انا ساليت دابا نحيدها من السلوفان ضروري، يعني صافي فاش دير الثلاجه تتجمع شويه ما تتبقاش. انا غنديرها دابا، انا تنعاون تندير هذا باش ما تلصقش البنات. ندير بحال هكا بهذه الطريقه تجيني ساهله بالنسبه لي، انا تجي ساهله ما نكذبش عليكم. تجي هكا وعاد نوريكم البنات. غير شويه ماشي تجي، ما نقولش لكم البنات تجي غزاله تبارك الله. اليوم علاش ما نساش الكاطو نشاركو مع صحباتي، علاش ما نشاركوش. بقاو حنايا يعني ماسك شويه كاطو شويه ماسك شويه مره وشنو. البنات اسهل حاجه البنات حيت ما تلصقش لكم في هذا البلاك هكا. شوفوا تجي غزاله هذه، يعني تجي حلوه. ولكن تتوقع البنات ما تتخلوش غليظه باش تجي رقيقه شويه. حيت انا واحد صاحبتي تلوي والو صايبها راه عجباتني، انا صايبتها دابا وغتشوفها في الفيديو. يعني شوفوا هاد الحاجه البنات شويه بشويه تتقادوها هانتوما. هكا لازم تاني تكون رقيقه حيت مع التفاح تجي زوينه، تجي رقيقه احسن. غليظه تجي شويه ثقيله. المهم فاش تاكلوا المذاق تيجي زوين. تتعاونوا هكا تجي رائعه البنات. هانتوما ما كتلصق لكم لا في البلاك لا حتى شي حاجه. باش تجي باقا شويه يعني نسكل ولا يعني تتخرج البنات. هانتوما رائعه يعني. وقيلا رققت المكان نكمل ونشوف واش رققتها ولا. تما نشوف انا جاتني عرفتي تيجي ساهل باش ديرو. الا درتو بالدلاك تيلصق البنات. شويه نزيد نرقق شويه. باش عاد باقا العجينه الثانيه الاخرى نديرها.
البنات الا عجباتكم كتبوا لي في الكومونتير واش عجباتكم واش ما عجباتكمش واش نتوما ممكن هكا باش تجي زوين. ساهله هنا الفران كما قلت لكم 180 احسن. ندير واحده اخرى ثاني. شوفوا المهم انا كملت هذه تجي طبقه لتحت وغنوريكم كيفاش تفاح البنات على حسب كاين. المهم انا عزيز عليا عامره بالتفاح بزاف تندير 4 ما نكذبش عليكم تندير 4 تعجبني عامره. واخيرا البنات نبداو بالثانيه ثاني. هانتي كما قلت لكم هانتوما غنحيدها من السلوفان غنديرها هنايا هيا كيفاش تمشي ندير بحال هكا البنات. تعرض فيها البنات باش ما تجيش طويله باش الا خدمتوها تخدم عريضه شويه. باش الا خدمتو هكا تجي طويله الاحسن تعرضوها هكا عاد تخدموها ثاني. هانتوما شوفوا خاصكم عندكم واحد الفرصه البنات. انتما تمشي يعني تجي مع درت الثلاجه قاصحه. ترقوها كما الاخرى يعني هذه خاصها ترافق البنات باش تجي هي رقيقه. انا ما نجيش مع الحاجه تكون غليظه مع تديروا نوريكم كيفاش تديروا التفاح باش نتوما ديما البنات هنا تعرضوه باش ما يجيش طويل. شفتوا لالا هانتوما قربت البنات ويا على سلامتك. هانتوما شوف لا حاجه ما تجي ساهله البنات حتى حاجه اللي بغيتو تاكل تتعذبوا عليها عاد تاكلوها. هانتوما هذه تعرضوها البنات ثم هانتي هانتوما شوف كيفاش ديروا ثاني. شفتوا عريضه هانتوما شوفوا خاص تكون عند شوف خاص ما تكونش غليظه البنات عندكم تخليوها غليظه حيت الطريقه حيت وحده تجي فوق وحده ثاني ما غتجي ثقيله البنات. شوفوا احسن هانتوما قريبه نسالي البنات قريبه نسالي
نسالي. شوفوا قريبه البنات. هذه جات حيت هذيك واخا جات شويه طويله معليش حتى نديرها هي الفوق. هنا باش ما تخليهاش البنات غليظه. اخيرا البنات انا كملتها. غنديرها دابا في الطاوه، نديرها في الطاوه نوريكم. هذه بعدا واش قدها نديرها غير في هذه. شوفوا البنات كيفاش ديروا بها هكا. عرفتي تجي رقيقه تتبان لكم. هانتوما البنات انا داك النوع اللي عزيز عليا لازم نشوف عامره بالتفاح. ما نكذبش عليكم عزيز عليا تكون عامره بالتفاح. تديروا هكا انا تندير. المهم هانتوما خليكم معايا شوفوا تجي غزاله. هاتي ماشي حلوه بزاف. شوف هاتي هذه باش ندير هكا على حسب العجين البنات. هكا انا تندير 4 الحبات كبار، 4 كل واحد. وتقدر انا تندير ما نكذبش عليكم عزيز عليا تكون باينه بالتفاح. عزيز عليا تكون باينه البنات. تجي غزاله ما حلواش. الدراري اللي ما عندهمش مع الحلاوه داكشي تعجبهم. حنا الكبار وتتعجبنا. انا بعدا فاش نديرها بهذيك الساعه تتكال ما تتبقاش. حتى انا ما نكذبش عليكم انا الاولى هي تطيب تنخليها تبرد صافي تنبدا حيت ماشي حلوه البنات. داكشي علاش تتعجبني انا الكاطو اللي حلو ما عنديش معاه مساله. هيا شوفوا تتبان لكم. وباش ما كان البنات كتبوا لي في الكومونتير قولوا لي واش عجباتكم ولا ما عجباتكمش. تنتمنى تعجبكم. تفاح البنات ما طيبوه ما والو راه خضر هذا يعني ماشي انا ما تنطيبوش. باش نقول لكم راني تنطيبوش حتى نخليه هكا. ايوا نعمرها بالتفاح البنات. شوفوا هي 4 كبار يعني تبارك الله. راه كيفاش جات وغنوريكم الطريقه كيفاش. واخيرا البنات انا اللي بغى يدير السنيده الفوق يديرها. انا ما تنديرهاش. تندير القرفه ها هي تترش غير ولا لا هذه عمرتها. عندي بالي راني قليتها هاتي هكا تتعجبني بالقرفه. شوفوا ها هي يعني نديرها بالقرفه البنات. اللي بغى يدير السنيده يديرها. انا ما تنديرهاش البنات. ها هي تتشدوا هكا العجينه. اخيرا البنات راني شوفوا تسدوها هكا. شوفوا تتبان لكم هكا ما تخليوهاش محلوله البنات. تتخليوهاش محلوله. طريقه ساهله البنات بلاتي. ندير لها هكا
تتسدوا هاد كلها باش ما ياخذش لكم هذا التفاح. بلاتي البنات هيا غادي نكملها. يعني ماشي شي حاجه واعره. اخيرا البنات راني كملتها. هيا كملتها. هادو البنات فاش تنيوهم ديما هادو حيت باش ما يخرجوش لكم غلان، ديما ديروا لهم هكا باش ما هاي كملات البنات. واخيرا كملات صافي. ما تديروا حتى شي حاجه الفوق. هيا ولكن ديما البنات هذا ترقوها البنات. ترقوا راه عامره بالتفاح. عرفتي البنات تجي زوينه. الناس اللي ما عندهمش مع الحلاوه هذه تجي رائعه البنات. واخيرا هنا كملتها. صحتكم باقا خضراء. انا دابا البنات غندخلها للفران يعني 180 حراره. على حسب الفران تقدروا تخلوها ربع ساعه. انا عندي الفران شويه ثقيله البنات تيطيب على خاطر اللي هذاك الفران اللي ماشي زربان. تيطيب على خاطرو هذاك ما تيطيب ليا الحاجه تيفقصني البنات. واخيرا البنات خرجت من الفران. يعني تتوضعوا عليها سكر كلاصي. باش تخرجوا ديك الساعه تخليوها. هادشي جات واعره عجبتني انا. نديرو عليها سكر كلاصي البنات. وانايا نقطعها ونوريها لكم. هنا تجي واعره. المهم شوفوا نقطعها ونوريها لكم. تجي زوينه. عرفتي الريحه ما كرهش ناكلها دابا. واخيرا البنات خرجت من الفران. دابا درت ليها سكر كلاصي. باش تخرجوا ديك الساعه تكون سخونه البنات ديروا لها سكر كلاصي. وهانتوما معايا كملتها. نخليها شويه تبرد وعاد نقطعها. واخيرا البنات كملتها وكلشي. انا قطعتها. هي شي كيفاش تتبان. هي عامره بالتفاح. عرفتي تجي غزاله تبارك الله. بصحتكم. وراني تنبغيكم بزاف. الا عجبتكم كتبوا لي في الكومونتير. نخليكم باي باي بسلامه. تنبغيكم بزاف بصحتكم.